طبعا أنا لدي بحث لطيف بعنوان الطيور تتكلم. ربما كثير منا يعني لا يعلم أن الطيور لها لغات ولهجات أيضا، يعني كل فصيل أو نوع من أنواع الطيور لديه لهجة خاصة به أيضا تختلف، سبحان الله، مثل البشر تماما. فالدراسة التي أجريت عام 2015 لجامعتي إكستر البريطانية وزيورخ السويسرية تؤكد أن الأصوات التي يصدرها طائر الكستناء الملكي الذي يعيش في أستراليا، والتي تبدو وكأنها همهمات غامضة لا معنى لها، ليست كذلك، بل هي أصوات مرتبة منسقة يتم بها التواصل، وهذا الطائر يعيد ترتيب نغمات ومقاطع معينة ليوصل رسائل محددة إلى الآخرين. طيب القرآن الكريم هل أشار أو هل أغفل ذكر هذا المنطق، منطق الطير؟ طبعا لا. القرآن يقول، قال تعالى: وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. منطق الطير، إذن هذه إشارة في القرآن إلى وجود نطق لدى الطيور لم يكتشف إلا عام 2015 فقط. القرآن أشار إليه بشكل رائع جدا.